هلا والله حبايب قلبي، welcome back حبايب قلبي. شركة بوبجي ضافت لنا mode الصيني. ال mode الصيني هسه لو تفتح اللعبة الصينية تلقيها موجودة، بس هذا mode الصيني مثل كل المودات اللي تضيف لنا اياها. وضاف وتلقى هنا قطعة سبايدر مان تطير بيها هماتين، شوف لها مثل مال سبايدر مان القديمة. وهنا تقدر تتحول الى اسد تمشي بيه. هذا مكان الكرة، هذا افضل من الكرة، حتى قفزاته طويلة، المشي مالته اسرع من ال buggy حبايب قلبي. وكذلك هنا drop بالجو تقدر توقعه وتروح تلوت من عنده. هنا اذا قتلك الخصم تقدر تتحداه، والشركة تحدد لكم مكان بالخريطة تدخلون fight بيه. هنا الاسد شريط كامل مال DP يلا يتفجر. اذا شفتوا الاضافات حلوة like ومتابعة حركتك.